عليكم، واش راكم البنات؟ توحشتكم. عندي قداه اليوم ما درتش فيديو. البنات اخي قلت لكم، راني كنت مع عرس اختي، الحمد لله فات كلش على خير، ربي يهنيها والعقوبة ليكم كامل اللي ما زلتوا لخواتاتكم بناتكم، اي انسان بغيتوه يتزوج العقوبة عليه ان شاء الله، لولادكم كامل. غبت هذه الفترة البنات، قاعد قلت لكم كنت مع العرس، وقبلها شوية كنت ندير في القاطوات تاع العرس. قلت لكم راني مع القاطوات، القاطوات ماهمش تاعنا حنايا، انا اختي دارت عرسها صاي. هذو القاطوات العريس، راجل اختي دار قهوة هكا لصحابو وماليه، مالا قال لها قولي لها هي دير لي القاطوات. منها البنات خدمت شوية، جبت مصروفه كيما نقولوا، وصح تعبوني يعني كعاد بزاف، خدمت وحدي كلش. قلت لكم راني حنعت لكم القاطوات اللي درتهم، درك نعتهم لكم وتشوفوا يعني واش خدمت. في هاد الايامات اللي رحت البنات راكم عن بالكم لازم نصرفوا، رديت شوية صرف، ما زلت مع حصالاتي. شوفوا رديت 10,000، 16,000، راح نديرهم هنايا في الحصاله. في نفس الوقت راح نحكي لكم البنات على الذهب اللي راهو طالع في السما، يعني صح راه هو كيوصل لارقام خيالية كيما نقولوا. رحت البنات للصيغيه ذاك النهار، فت هكا برك عجبني واحد الخاتم قلت نسومو. قالت له، سقساتو وحده على les prix، قال لها ال local تاع الجزائر بين 2,800، يعني 2,800,000 حتى ل3 ملايين، تاع الخارج بين 3,400,000 حتى ل3,500. قال لها انا نشري عليك la casse 2,550 normalement، هكا قال لها. يعني راهو الذهب طلع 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 طلع. دركا البنات نشري وما نشريوش؟ شوفوا انا نعطيكم هكا واش في بالي انايا. شوفوا البنات، اذا عندكم كيما نقولوا سنة، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. بالنسبة للذهب البنات قلت لكم راه هو كيف ارتفاع جنوني، يعني صح مع المعيشة اللي رانا فيها ما نكذبش عليكم شكون راهو يقدر يشريه. بصح البنات شوفوا هو في نفس الوقت بما اننا رانا نلمو باش يعني نحافظوا على دراهمنا. تحافظي على دراهمك درك في هذا الوقت كاين الذهب. ما نقدروش نشريو عقارات، ما نقدروش نشريو ديار واراضي هكا، نقدروا نشريو قطعه تاع ذهب صغيرة. هذيك القطعة مازال راهو الذهب يزيد يطلع، حتى وتشريه اليوم ب3 ملايين ولا 2,800,000، لو كان تصبري عليه عام جاي ولا ما علاباليش بالك من على شهر شهرين يولي ب4 ملايين، صافي راكي رابحه رابحه. هذا هو l'avantage تاعو كيما نقولوا، هذا هو الحاجة الايجابية اللي فيه، انه دراهمك ما يضيعولكش ودراهمك راح يزيدوا يكبروا. حاجة وش هي البنات؟ حاجة يعني اللي راح نقولها لكم البنات، يعني باش تشريوه درك راه واكي يعني صعاب كيما نقولوا. نتوما حاولوا حاولوا الشي اللي لميتوه ولو كان تشريو به شوية هكا غرام 2 غرامات. بصح البنات نقول لكم يعني ما ديروش مثلا هذيك سياسة التجويع لولادكم على جال باش تشريو الذهب، ما ديروش سياسة تفرطوا في كلش، في رواحكم، في كلش على جال باش تشريو الذهب. راه باكي صح وصل لواحد النقطة تعجيزية كيما نقولوا. شريو هكا بعقلانية وخلاص. أنا كي سمعت هذوك les prix ما نكذبش عليكم طاح لي ال moral. بصح هو بما أنه راهو يمشي ويزيد، يعني كيما نقولوا دراهمكم برك راكم تخبيو فيهم في حاجة مليحة، هذه هي. شوفوا البنات دوكا نخليكم تشوفوا واسمو، تشوفوا الحلويات اللي درتهم. بالنسبة للبنات اللي خلاو لي les commentaires نقول لكم شكرا جزيلا بزاف. قلتوا لي رانا نتبعوا فيك، تبعنا فيديوهاتك من الاول للاخر، فهمتينا مليح، حفزتينا. ديما نقول لكم البنات خبيو دراهمكم، ديروا الحصالات. انا دركا راهم كي فاتوا 100,000، قلت لكم باللي راح نلمهم ونخبيهم في هذه 100,000 حنحطها. في حصالة العطلة إن شاء الله. يعني الحصالة ما ديروهاش غير تاع الذهب، الحصالة راح تفكك في قداه حاجة، تفكك تعمري الدار بالحوايج اللي راح ينفعوك في صحتك. تشري مثلا ما نباليش électroménager، تشري fourneau، تشري حاجة اللي مثلا الحاجة اللي ما لحقتيش عليها من قبل تلحقي عليها بالحصالة بشوي بشوي. ثاني ديريها حصالة للذهب normal، ديريها حصالة للذهب وشري الذهب عادي، ما نقولكش ما تشريش لأنه يمشي ويزيد يطلع. ديريها هكا حوايج بغيتيهم، ديريها لتحديات سنوية كيما أنا درت هذه العطلة تاع الصيف إن شاء الله، رانا نقولوا إن شاء الله لحيانا ربي. هذه هي البنات، نخليكم دوك تشوفوا الحلويات اللي درتهم للعرس، وإن شاء الله مازالوا كاين فيديوهات جايين ينفعونا بإذن الله. إلى اللقاء. هذه البقلاوة البنات تشوفوا واش خدمت بقلاوة، ربي يبارك. وين يعيطوا لي يقولوا لي واش ديري، أني ندير في البقلاوة. خدمت أكثر من 300 حبة، هي تاع الكاوكاو وبالتزيين تاع الجوزة. خدمت بوسولة مسو بذوق القارص جاي يهبل. ال défaut تاع هاد الحوايج تاع السكر يقلقوا في التسكار تاعهم ويديروا الفوضى هكا في الكوزينة. خيشتو البنات غير نخدمو ساعات شوية برك في الدار تولي الحالة مهرودة. هذا البنات ما يطيبش، جاي بشوكولا وديروا فيه زبدة الفول السوداني وهكا بصح بنين يهبل. و même لبها شوفوا جا باهي، درت له هذا ال motif ال doré، وهذا ال moule تاعو خرج هكا جديد، هذو الشكل هذا خرج جديد. درت ثاني هذا تاع المهراس بالحشو واحد la crème هكا، وفيها ال noix de coco والنيسلي، وفيها la crème هذه بوينو، وتزينوه بهذه الشوكولا تاع جوز الهند، جا يهبل. يعني surtout اللي يشتيو هكا جوز الهند. درت ثاني الصابلي تاع الشوكولا. هنا راني كنت صاي غلبانه راح يجيو يديوهم، راني نصور هكاك برك. الصابلي يجي جا يهبل يهبل بزاف بكريمة الزبدة والشوكولا هذيك tartinée في الوسط. وهنايا خدمت لها هي بلاطو هذا ليها هي وراجلها، بدلت لها شوية les modèles ودرت لها البقلاوه بالجوز واللوز. وهذو هما، وقولوا لي ترى رايكم جبتها ولا لا لا، خليوا لي في التعليقات. الى اللقاء.